اكسبرس بادارو، احفظوه منيح كتير لهيدا الاسم، حتى عونية الجيش يلي عامل ضجة كتير كبيرة. وهيك أول ما وصلنا جهزونا الكفوف، يعني أكيد في خبيصة كتير كبيرة. العالم قالوا لنا انه ب400,000 في الواحد ياكل وجبة ويشبع، بس صراحة ما صدقنا رحنا وشفنا. عندهم شيء اسمه dynamite burger مع fries او honey mustard burger مع fries، اثنيناتهم صراحة رائعين وكتير بيشبعوا. وبتحدى اي مطعم بلبنان يكون عنده نفس الخبزة يلي بيقدمها بولدور اكسبريس عبدارو. اما الفاهيتا قصة تانية، شوفوا الجبنة، الصوص عندهم كمان special ورائع. وشيلوا كل هيدول على جنب وتفرجوا على الطاووق الحجم ال XL. صراحة انا بدي سميها حجم عسكري لانه قد ما كبيرة وبتشبع وكتير طيبة. وطبعا ميليا عم بتشارك بالموضوع. وعن جد عن جد مش مزح، بتمنى كل حدا يروح ويجربه لانه كتير طيب ورخيص، ولقمة ما بتلاقوها عند ولا حدا. والحلو انه اخر شي عندك ال wipes بعد الخبيصة. وهيدا هو بولدور اكسبريس.